السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي نجيب لكم وصفة فعالة للقراجم، للحلاق، للحساسية، للسعلة الناشفة، السعلة مشمخة، للحساسية الموسمية كما نعرفوا شهر مارس. هذه الوصفة كما كنتم تشوفوا فيها عملتها في هذا البقال، عطات هذه وحده ان شاء الله يجعلها في ميزان حسناتها. تعتمد على اشياء بسيطه جدا، تعطيها اللي يكون فيه هذه الكحه ولا فيه السعله ولا هذه التحرحيره، تعطيها مغرف الصباح مغرف عشيه ولا اي وقت يكون فيه محرحر. واش فيها هذه الوصفه؟ هذه فيها البرتقال والقارص. عندك كما كتشوفي انا ما عنديش حبه برتقال كبيره، عملت زوج صغار، وعندنا حتى حبه تاع القارص ولا حبه تاع الليمون. وعندنا السكر قندلي. السكر قندلي تلقيه عند العشاب ولا العطار اللي يبيع لي زيبيس، يبيع الحل هذو الكرويه والراس الحانوت وهذا. وعندنا القرفه اذا كانت عندك مرحيه ولا عود. وعندنا عيدان تاع قرنفل، 3 عيدان تاع قرنفل. واش راح ديري؟ تغسلي الحبيبات هادو تاع التشينا اللي عندك، البرتقال والقارص مليح مليح، وتقطعيهم قطع صغيره كما راكي تلاحظي. راح تحطيهم في طنجره تكون ثقيله شويه كما كتشوفي اختي. واش راح نديرو؟ 3 عيدان تاع القرنفل. راح نعمل القرفه، ما عنديش القرفه تاع العود، راح نعملها مرحيه. اللي عندك قرفه عود حطي وحده عود. واذا كانت عندك نجمه الارض تقدري تعملي نجمه الارض، انا لا غالب ما كانتش عندي. وتحطي كميه قليله من الماء كما كتشوفي قد ما يتغطى باش ما تتحرقلكش. كي تكون كاسرونه ثقيله عمليها نص كاس تاع الماء، وعلى حسب القطع تاع التشينا تعرفي كيما الموالفين نصنعوا المعجون. كي شغلك تصنعي فيه معجون برتقال مع القارص، تخليهم بعد تزيدي كي يغلي شويه تزيدي له السكر قندلي، ومن بعد كامل تفوتيهم في الميكسور ترحيهم مليح، وتعاودي تفرغيها في بلاره كما كتشوفي. هذا واش فيها، يعني ما فيهاش حاجات بسيطه. لكن والله صدقوني انا راني ندير هنا المونتاج، انا راني نعمل في المونتاج، لكن وليدي يكلم منها. والله العظيم صدقوني احسن من الادويه. الدواء ما دار والو، لكن هذه مع الحساسيه وهذه والله غير نفعته. كان يضل يجيف ويسال يبات قاعد كما كتشوفوا. تعطي المغرف في اي وقت، يشرب وحده الصباح وحده مغرفها صباح مغرفها عشيه. وش نقول لكم، ان شاء الله يا ربي يشافي كامل المرضى. كما قلت لكم للسعله، للقراجم، للحلاق، من الحساسيه، لكل شيء. ان شاء الله يا ربي تنفعكم الوصفه، ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى الملتقى.